في المقالات حديث شكر أخننا في سمد لا شكر في المقالات حديث سر مغننا في سمد لا شكر في المقالات والكرامة حديث سكر مغننا من سمد لا سكر لنا في المقالات أركان بيتي لا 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 للقوم أربع دنيا يعاشر يا الولايات أركان بيتي جميع القوم أربعة بها يعاشر يا الولايات
Asratan ja'al la mutamin wa la arbatin irada al-hamsadu wa ayuki ila safarin la dalilun kasayhin sifudu asratan ja'al la mutamin wa la abi wa dua wa min asilau wa al-hudu fi tajasati aswatan ja'at wa la mutamin Bisikirillahi jalla ala binar mata matin hayyat Bisikirillahi jalla ala binar mata matin hayyat Nabi min ayukazu yasin walisamulana عشم بالحقيقة في العالم غار من فمن غني اللواشم من عدوى أبدا وشريعته في بين وخيات سير العين
من المنام بصدق في الأخوات إلهي من والكل من جملة صداقة سورة وفي المريد مريدا ساخوايا كل من القوم عالم ورع مؤمن مراد وعلى جملة سنة رد بالمريد مراد مراد الإشارات وحدة مراد الإشارات كل خبير مريدين أنواع السخاوات loxo ci ko ñu màggal Sëñ Bamba yàlla na nga fekk déwén loxo ci ko ñu màggal Sëñ Bamba jar na ko كل كريم منتقي في كل البريات وحدا أبدا يما بيتك والأنصار من المولى سنيات وجماعتي يبدي طريقة لله واحدة المهتدين بالفيدات عن الله واحدة يا المهتدين يبدي طريقة لله واحدة المهتدين علي العواد حدا يبدي طريقة لله واحدة المهتدين لله واحدة بها أبدا يا حبيبي محيط سجل الفجوات الله واحد متدين يا الخفايا يا دماء كما يزعل وتدعينا الخبايا سيد ما تدعينا
ديا النسان سنارات خفايا خفايا سائرة طيب ما تلاقينا يقيب عن كل شأن للمكبد سادر حسين من خيبات الخفايا سائرة يمو عن القلب رأينا سوي تجادات حديرين حجبا نسوء أولئك القوم لا يزال جلسهم يكشفون المريدين سعادات أولئك القوم لا يزال جلسهم يكشفون المريدين سعادات لحبد مريد زاد بحمد الحيات تبال عدل بخدمة أو بالمصطفى رسول عليه الذي يحيي البشيات رسول صلى عليه بخبر الذي جاء الأمين به عليه لذات رسول من المناقب ما لا يعتري قلم ولا لسان بقتل أو حكايات على يعتري قلم ولا لسان بقتل حكايات بما تبار في مثل أجمع علم الأميقة الخبر رياضات في علم سيات ما سقاوات محل الرسالة لو ما بنا تواقب القول والقبل حتى يروا طريقا بسعادات مع الرسالة بنا تلاقي قبلك ما نبيهم على بدايات محل الديايات محل الرصاد اسم البدايات قبل البياس يرغم في ديايات دان الجلالات وفي الدرب يسجرون بعدلات محب نفسدون ريان بالجودها ذات مكر الخيانات وقفتا بالجودون أبدا وعدهم لم يليق بالكرامات